المشخصات الكبير المنشد العظيم بعد شفاء هيشخص في اسكندرية يعرض رائعته على مسرح الهمبرة. قائد الشيخ سلام حجازي على مسرح الهمبرة. يا الاسكندرية العظام التذكرة 4 قروش.
بشرى المنوار 125 قرش. السلام عليكم يا شيخ سلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فتحي أفندي زيدان، صحافي بجريدة الأهالي. أهلا وسهلا. كلنا بنعرف عبد القادر أفندي حمزة وبنقرأ له وبنحب كلامه قوي. هنوصل له تحيتك يا فندم بكل ممنونية، لكن احنا دلوقتي مهتمين بالشيخ سلامة حجازي وزيارته للإسكندرية. زي العادة يا فتحي أفندي، احنا جايين نشخص ونغني ونسعد بلقاء حبايبنا وأهالينا من أهل اسكندرية. احنا بنستناك طول السنة يا شيخ سلامة. ممنون منك يا بهجت بيه. طبعا انتوا عارفين ان بهجت بيه كريتلي لولا انه من كبار الاعيان ورجالات البلد كان بقى مطرب كبير، يمكن كان بقى اكبر من عبد الله بكتير قوي. الله الله على رقي أخلاقك يا شيخ سلامة. الله. بلاش تواضع يا شيخ سلامة. ده كلام يا شيخ سلامة. للاسف انتوا مش عارفين قدر بهجت بيه كريتلي. أنا راضي باللي أنا فيه يا شيخ سلامة. الدنيا بتدينا زي ما هي عايزة مش زي ما احنا عايزين. أنا بعدت عن الموسيقى والغنى لأسباب أنت عارفها، لكن الحمد لله ربنا أكرمني إني أستمتع بالفن بتاعك. ربنا يخليك لينا ويطول عمرك يا شيخ سلامة. ايه يا جماعة؟ مش معقول الشيخ سلامة تعبان وجاي من السفر. أنا كمان بقول كده. نسيبك ترتاح يا شيخ سلامة. ولكن للصحافة دور برضه. طبعا وان شاء الله هنلتقي، بس انا شاعر بشوية تعب. معلش بعد اذنكم وصلوا الشيخ سلامة اوضته. عايز اعمل شوية زيارات. لا زيارات ولا دياول، انت من دلوقتي معايا. ما هي الايام جاية يا مرسي افندي. لا جايه ولا رايحه، انت معايا. انا محضر لك حته بروجرام. ايه هغني؟ لا كفايه انك مزيكاتي كبير. انا بقى هسمعك اللي بيغني. تقصد مين؟ شاب جديد اسمه سيد درويش. بتهيالي سمعت الاسم ده. من بكره هتسمعه كل يوم. يعني ايه؟ ده مفاجأة اسكندرية للدنيا كلها. ما تعودتش عليك تبالغ. أنا مش ببالغ. يعني شاب كويس؟ كويس دي قليلة عليه. ما تحيرنيش. إحنا كده كده هنروح نسمعه. نروح نسمعه، بس بصراحة أنا مش مصدق حماسك. ولا أنا كنت مصدق إن سيد درويش هو سيد درويش. يعني إيه؟ يلا بينا، القهوة اللي بيغني فيها مش بعيدة. يا سلام، دي هتبقى ليلة العمر يا مشايخ. الشيخ سلامة حجازي بنفسه وتياترو الهمبرة بنفسه والبوقة المعتبرة بنفسها. دي ليلة مش هتتنسى يا مشايخ. انت بتقول ايه يا شيخ ابراهيم؟ دول 4 قروش، يعني رطلين لحمه وحله فاصوليا وحله رز. خلاص يا شيخ حسون عرفنا انه كتير. كتير ايه؟ هو كتير بعقد؟ ده كتير قوي. وبعدين هم فين ال4 قروش اساسا؟ معلش يا زهر، انت عارف يا شيخ حسونة ان انا من محب التياترو. ومين سمع كمان؟ لكن هنعمل ايه بقى؟ الايد فقيره والعين يعني. انما ما تقلقوش، اوعدكم يا مشايخ ان احنا هنسمع الشيخ سلامة النهارده. ازاي بقى؟ ازاي دي بقى انا اقول لك عليها. اصل كل عقده ليها حلال. يا الساعه كام دلوقتي يا شيخ ابراهيم؟ الساعة 6:05. الله الله عليك يا شيخ ابراهيم وعلى الدقه، ده انت ظابطها بالثانيه. ايوه، ما دام الحر انكسر تبقى الساعة 6. الله، امال ايه لازمتها و5 دي؟ من اجل الدقة يا شيخ خلف. طيب ما دام بقت 6:05 بقى يبقى يلا بينا. يلا بينا على فين؟ معلش مستجد يا شيخ خلف. على شارع فرنسا عشان نسمع الشيخ سيد درويش. أحب حتى في الخصام. الله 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 يا شيخ حسونة. الله في الخصام. ايه ده انت هتعملوا ايه؟ لا والله لا يمكن ابدا. لا بقول لك ايه، خليها انجليزي، كل واحد يدفع لنفسه. طب خلاص، ما انا بحلف بقول والله كل واحد يدفع لنفسه. خد يا ولد. ايوه جاي. انا عاملها يا شيخ حسونه. امسك. ماشي. خد يا ولد، خد امسك. ايه ده يا شيخ ابراهيم؟ انت عارفه دي مسح. وراني كده، المسحه احسن من ما فيش خالص. مين اللي قال كده بس؟ الله، الشيخ ابراهيم الامين يا ولد، انت هتغلط ولا ايه؟ يلا اديله يا شيخ خلف. يلا يا سيدي. يلا يا سيدي. أحب حتى في الخصام. أحب حتى
يا ناس حرام أحبه حتى في الخصام أحبه حتى في هو في ايه؟ اصوت يعني عشان تسمعوني؟ العيش هيدخل علينا لسه ما فطرتش. في شرع مين ده؟ حالا يا اخويا، مالك بتزعق كده ليه؟ من الفوضى اللي انتوا فيها. لو انت صادق يا سيد، ده من الافتراء. ايه يا ام سيد؟ ما فطرش يعني ولا ايه؟ انت لسه صاحي من النوم، ما بقالكش 5 دقايق. خلاص انا رايحه احضر الفطار. ايه رايحه فين يا فريده؟ انت مهما كان يا اخت ضيفه انا هروح احضرهوله. تعالي هنا. مين اللي قالك يا حبيبتي ان انا ضيفه؟ ده بيت اخويا يا هنيه. بس انت وهي ايه؟ روحوا يلا انتوا الاتنين وروقونا. اهو هو ده سبب المشكله. مفيش مشكله يا ست ملوك، وان كان فيه خلصت خلاص. لا ما خلصتش. سمعت اختك فريده قالت ايه؟ بيت اخويا. وصدقت، من ساعه البيت ما بقى بيت سيد درويش واحنا مش قادرين عليك. هو مش بيت ياما ولا ايه؟ بيتك يا اخويا، بس ما تفتريش. انا بفتري ياما. وبعدين مين بقى اللي مش قادرين عليا؟ هو في حد يقدر عليك يا ست ملوك انت؟ ايوه الدحلب الدحلب، ونسين انك داخل البيت مع صلاه العصر. ما انا داخل مع موظفين الحكومه، كلنا داخلين سوا. ايوه بس الفرق بينك وبينهم ان هم ناموا في بيوتهم، انما انت بقى الله اعلم نمت فين. ما نمتش ياما. على قولك، ما هو البيت ما بقاش بيت، بقى الكنده. بتنبطي على اللوكندات ياما. هو في اجمل ولا احلى منها؟ بلاط بيلمع واوض واسعه وكراسي زي كراسي العرش، واكل انما ايه خواجاتي، والخدامين متنطورين في كل حته وكله بيرطم باللويندي. طبعا طايش، ما انتش عارف الحقيقه من الحاجات العيره. يلا اخرتوني، يلا القهوه اتملت وزمان الناس مستنيه. بس يعني الشغلانه دي يا شيخ سيد جرى ايه يا فريد؟ هو انت كل ما تيجي تسمع اخوك الكلام ده؟ الشيخ سيد درويش دلوقتي صيته جايب لاخر اسكندريه. اخويا الشيخ سيد يستحق اكتر من كده. طب يا اختي روحي قولي لجوزك الشيخ سيد يعمل اللي هو عايزه. ايوه يا جدعان، والله انا عاوز افوكاتو محلها احسن منك يا ست ملوك. يا ابني كمل اكلك لما نرجع. يعني بكره. والنبي ما حدش مجرأه غيرك انت ياما. يعني ايه يا اختي؟ يعني كلنا مستعيبين من حكايه المغنى دي الا انت. انتوا حرين يا حبيبتي، بس أنا كمان حر. ولعلمك بقى العيله دي كلها ما فيهاش غير سيد ابني، لا السياله كلها ما فيهاش غير سيد درويش. اتفضل يا فهمي يا فندم. شوقتني يا مرسي افندي. انت كمان كنت مستعجل. لولا انك مرسي افندي محمود كنت استغربت كلامك. انت عارف صلتي بالشيخ سلامة حجازي وشغلي معاه، يعني صعب قوي اسمع حد تاني غيره. هتشوف وهتسمع احلى مغنى جديد كمان. اتفضل معايا. اتفضل يا فهمي يا فندم. اظن جينا بدري شويه. ما انت كمان كنت مستعجل. ما انت من ساعه ما اتقابلنا ما بطلتش كلام عن الشيخ سيد درويش. هتشوف وتسمع. تعجبني ثقتك دي. هتتاكد ان ثقتي في محلها لما تسمعه. لما تكون زيه وبتشتغل مع الشيخ سلامة حجازي صعب عليك تسمع حد تاني. انت عندك حق، بس انت سيدنا عارفين المغنى ده مقامات عرب وكل واحد له طعم وله لون. هنشوف، والميه تكدب الغطاس. ان شاء الله يعجبك. سيد جمال يا رجاله. يسعد مساك يا شيخ سيد. خير يا موسى افندي. ازيكم يا مشايخ؟ يا مرحبا يا شيخ سيد. اهلا يا شيخ سيد. اهلا.
أنا هويته وانتهيت، وليه بقى لوم العذور؟ يحب إني أقول يا ريت الحب ده عني يزول. ما دمت أنا بهجره ارتضيت، خلي بقى اللي يقول يقول. ايه رايك بقى يا فهمي افندي؟ بديع يا مرسي افندي، شيء جديد. مش قلت لك تعالى بقى عشان تسلم عليه؟ الله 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 الله، يا جمالك يا جمالك يا شيخ سيد. لا مؤاخذه يا مشايخ. اتفضل. اهلا وسهلا. فهمي افندي امان من جوه السلامه حجازي. يا سلام، ده اشهر من نار على العالم. وفي حد في الدنيا ما يعرفش الشيخ سلامة حجازي؟ بطل مشاكسه يا شيخ ابراهيم، مش قصدي على الشيخ سلامه، قصدي على فهمي افندي، ده راجل مزيكاتي جامد قوي ومشهود له. يا سيدي كتر خيرك. انا سمعت ان الشيخ سلامه حجازي هنا، صحيح الكلام ده؟ هو جاي يعرض روايتين، لكن زي ما انت عارف المرض بيخليه يشتغل يوم ويستريح يوم. الله يشفيك يا شيخ سلامه. يا شيخ سلامه لو قال كلمه واحده كل يوم كفايه علينا. ده احلى حس في البر كله يا جدعان. سيدنا الافندي، يا سيدنا الافندي، انت اول مره تسمعني مش كده؟ سمعتك. وايه رايك؟ استمتعت. الله يكرمك، الله يخليك. انت عارفني ها؟ اكيد. انا الشيخ سيد درويش، خادم الموسيقى العربيه. وانا محمود بيرم، شاعر، قصدي بحاول اكون شاعر. شيخ سيد انت عظيم. دي شهاده اعتز بيها، العظمه لله. بوناسيرا سنيورا. بوناسيرا شيخ سيد. احب اعرفك على صديقي العزيز واخوي محمود بيرم. لا انتوا تعرفوا بعض منين؟ بيرم افندي زبون قديم. قديم؟ وانا اللي فاكره جديد طلع منافس. طيب اشوف لكم ترابيزه تقعدوا عليها. كتر خيرك، احنا هنتصرف. طيب. شكل المزاج مش تمام سنيورا. مظبوط يا شيخ سيد، المزاج مش تمام. لا ده انا يوم بقى اجيلك من غير عزول اشوف الحكايه دي. حتى السنيوره بيرم مش عاجبها الحال، الناس كلها مش عاجبها الحال. ليهم حق يا شيخ سيد، احنا قاسينا كتير، تعبنا كتير، ونفسنا بقى نعيش زي بقيه الخلق. قدمنا مطالبنا من ايام عرابي، مصطفى كامل الله يرحمه، لكن الدنيا بتعالجنا، كل الظروف ضدنا. الحرب يا بيرم. أول ما جت الحرب طيرت عباس حلمي، هو مش أحسن واحد، لكن أحسن بكتير من اللي جه بعديه. يا محمود أفندي، الإنجليز من ناحية وحكامنا من ناحية وإحنا بين الرحايا. مصر يا شيخ سيد بركان مليان نزاعات وطنية، وشعب مصر عنده أحلام وأفكار ملهاش حدود، بس طبع علينا الاحتلال، التخلف والظلم،
وده في الاخر لازم يكون له نتيجه. اللي هي ايه؟ هنعرفها لما تحصل. انت قلت انك شاعر يا بيرم، صح؟ لسه بحاول. تصدق يا بيرم، انا كان نفسي ابقى شاعر. وانا كان نفسي ابقى موسيقي. طب بصفتك شاعر بقى، عايزك تقول لي لما اتنين يتقابلوا ويفهموا بعض في ثواني، ده يبقى ايه؟ يعني في ناس بتقول كيمياء، في ناس بتقول كهرباء، وناس بتقول تلاقي ارواح. تلاقي ارواح حلوه بيرم دي، عجباني قوي تلاقي ارواح دي. امال فين الشيخ سلام؟ قاعد اهو. مساء الخير. اهلا فهم يا فندم. ايه يا سيدي هجرتنا ورحت فين الليله دي؟ اكتشاف يا شيخ سلامه، ولد بيغني انما الحان ايه؟ فين ده؟ فين ده يا فهم يا فندم؟ في قهوه في شارع فرنسا. يعني جوهره في التراب يا سيدي. فعلا هو جوهره. عموما انا بثق في ذوق فهمي امان. خلاص يا فهمي، هات الولد ده نسمعه. يا ليله بيضه، ده لو سمع ان الشيخ سلامه حجازي عايز يسمعه هيموت من الفرحه. يا اسكندرية يا اللي زينا البحر الأبيض، يا نور عينيا عالشباب وعليك يعوض. كتمت ناري من نهار البين في ضلوعي، وفضلت داري من عيون الخلق دموعي. رأيت مواني عن يمين ملكك وشمالك، ما شفت تاني فيه أثر من بعد جمالك، ما شفت تاني فيه أثر من بعد جمالك. قال قلبي لا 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 لا. يا اخوانا مش فاضي بكتب، الالهام وصل. تقطعوش عليا حبل الالهام. يا اهلا وسهلا الشاعر اللوزعي محمود افندي بيرم. يا اهلا وسهلا، اشرقت الانوار. اتفضل يا استاذ بيرم، اتفضل يا فندم. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. انت عارف انا جاي الجريده النهارده بدري ليه؟ هقول لك ليه. عشان اتلافى الاخطاء اللي بتحصل في الجريده يا بيرم افندي. مش معقوله جريده عريقه زي جريده الاهالي يرقصها عبد القادر بيه حمزه يحصل فيها اخطاء جسيمه زي دي. تصور يا استاذ ان انا اتجننت بفتح الجريده الاقي قصيدتك محطوطه في اجمل مكان، ويؤسفني ويزعجني ان الاقي مكتوب تحتيها بقلم فتحي افندي زيدان: عملت خناقات وتحقيقات، وان شاء الله خطأ زي ده لن يتكرر ابدا. اتفضل، قصيدة جديدة. انت بتشرب ايه يا استاذ بيرم؟ لا انا متشكر. يا سبحان الله، نفس اسلوبي في الكتابة بالظبط. يكونش ده اللي بيقولوا عليه توارد الخواطر؟ هو نهارك سعيد يا سيبيرا. اهلا وسهلا. اقعد، انت جاي تتغدى، لازم تقعد. اتفضل. ما يصحش يا سنيورة، اتفضلي انت الاول. اشكرك يا سيبيرا. انا قلت ماله سيبيرا، دخل
ولا سلم ولا حية. دخلت على طراطيف صوابعك زي بتوع الباليه وقعدت. الدنيا بتلعب بيا الايام دي يا سيبيرة. خير يا سيبيرة؟ ظروف. أنا عارفة الظروف. مراتك الله يرحمها ماتت، بس الحياة لازم تمشي. أنا فرحت قوي لما شفتك امبارح مع الشيخ سيد درويش. أهو هو عايش حياته، أنت كمان لازم تعيش حياتك زيه. الحياة زي الساعة يا سيبيرة، إن ما مشيتش هتصدي. على قولك. بقولك يا سيبيرة، نصيحة مني، اتجوز تاني. هسيبك تتغدى دلوقتي، بس ابقى فكر في الكلام اللي أنا قلته لك. يا سلام على طعام. اصلك بجد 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 بقى وحشني قوي. كنت سألت يا ابن الأصول. بيرم بقى كل يوم مع حد، بعد ما كان بيبقى خالص. انت عارف مين ده يا تودري؟ بريما فولتا، أول مرة أشوف. ده يبقى جوز أمه. أمه مين؟ دي هيحصل سبطة. سبطة إيه بس يا تودري؟ أمه ماتت من زمان. الدنيا ملطشة قوي معايا اليومين دول يا معلم. في الحالة دي تلجأ لمين؟ دي عندك حق. اوعى تفتكر ان انا مش عارف احوالك يا محمود، ده انت ابني. يا معلم شديدي، انا ما افتكرش ابويا كويس. انت اللي ربيتني وعلمتني، معقول انسى ده؟ لا نسيت. انا ما اتجوزت المرحوم والدتك، اول ما شفتك حسيت انك انت ابني، وربيتك وعلمتك زي ما تكون ابني. صحيح. يبقى ما تنساش ابوك. عمري. وابوك عمره ما هينساك. الحالة اللي انت فيها دي لازم تخرج منها. يا ريت. محمود، انت لازم تتجوز. ردت عليك الفكرة؟ ايه ده؟ اصل لسه سامع النصيحة دي دلوقتي. طب كويس، بس قبل الجواز لو خدت رأيي لازم تمسك شغلانة. شغلانة ايه؟ اللي تعجبك. انت وارث ومقتدر وممكن تقوم بأي تجارة. شوف كيفك فين وانا اساعدك. عاوز ابقى شاعر. في دي بقى يا ابني ما اقدرش اعمل لك حاجة، وما اعرفش مين يقدر يساعدك. في غيرها انا تحت امرك. ما تدوخنيش يا محمود، بفوت عليا في المنجرة، اصلك وحشني قوي. طب ما تقعد شوية. السلام عليكم. سلام ورحمة الله وبركاته. بالراحة بالراحة يا ولاد، لو حد يقع. مش هنقع. يا سلام، مش الأسبوع اللي فات وقعت ودماغك اتفتحت وحطيتوا لي بن؟ أيوة يا فالح، حطينا لك بن. بدل ما تشربها يلا تعالى نكمل لعب. يخرب عقلكم. تصدقي الولاد دول هم اللي مخففين عليا العيش. طبعا يا خالة، مش من ريحة المرحومة. بشوف فيهم المرحومة، والله بشوفها فيهم يا بنتي. ربنا يرحمها ويخليهم لك ويخليكي ليهم يا رب يا خالة أمين. شوفي بقى يا لبيبة، بيرم ابني زي ما المرحومة النبوية ما كانت بنتي. قولي لي بقى بيرم ليه ما يتجوزش؟ بيرم؟ أيوة يا لبيبة، أنا كان على لساني أقول له، بس قلت ما يصحش تيجي مني. كلامك مظبوط يا خالة أمينة، لكن نعمل إيه بقى في بيرم؟ راكب دماغه. قلة عقل. ما هو يا بنتي الزعل مش هيرجع حاجة، وبعدين النبوية دي مش كانت بنتي، لكن العقل يقول إنه لازم يتجوز على الأقل علشان ولاده ياخدوا على مراته الجديدة. ما هم لو كبروا مش هيعرفوا يتعودوا عليها. لا بقى يا خالة أمينة، قولي بقى إن أنت زهقتي من عيال بيرم. اخص عليك يا لبيبة، أنا هزهق من ولاد بيرم ولا من ولاد بنتي؟ ربنا وحده اللي يعلم يا بنتي. أنا عارفة يا خالة، أنا بضحك معاكي. عارفة أنا فتحته في الموضوع ده قبل كده، بس هو بصراحة صدني، قمت ساكتة. لكن بعد كلامك ده
انا هفتح له الموضوع تاني. يا ريت يا بنتي. ابويا جاي. ازيكم يا حبايبي؟ يا بيرة. يا ازيك يا خالة أمينة؟ ازيك يا حبيبي؟ ازيك؟ كويس قوي اني لقيتك هنا. جرى ايه يا بيرة؟ انا فت عليك في البيت مرتين ما لقيتكش. وانا بقعد في البيت ما انت عارفه. تعالي يا ولاد. كلمي بقى. تكلمني في ايه؟ بصراحة كده يعني وعلى بلاطة، خالة أمينة عايزاك تتجوز. الله، مالكم؟ ايه حكايتكم مع جوازي دي؟ عن اذنكم. شفتي؟ بياخدني على قد عقلي. هو كده على طول. اقعدوا. عايزين لغز. ما تتعبيش ابوكي يا نجيبة. عندك حق يا خالة أمينة، ما يتعبنيش غير الألغاز بتاعتهم. الالغاز بتاعتك انت؟ احنا متفقين على كل يوم لغز. يا حمرائي كل أسبوع لغز. زي بعد كل اسبوع، فات اسبوع بحاله. طيب جاهزين؟ جاهزين. شوفوا بقى، أنا ليا واحد صاحبي خطوة خطوة طول عمره ملازمني. في الشمس يبقى معايا، وفي الظل يهرب مني. العصاية يا نجيبة. لا يا ستي. شفتي يا لبيبة؟ بنت اخوكي بتكدب. معلش. ظل البني ادم. برافو، صح صح. ادفع يا سنة لفند. أختك هي اللي حلت اللغز. انا واختي شرك. حاضر. هي مش العصاية يا نجيبة، هي بعينها. اللي هي الساعة تطلع لها كام يا شيخ إبراهيم؟ عايزها بالظبط ولا عمياني؟ اللي تشوفه. هي الساعة كام يا سيدنا الأفندي؟ الساعة يا سيدي 6 بالظبط. لا إله إلا الله. تصدق حضرتك إن ده رأيي برضه؟ إيه مش هتقول لي اتفضل؟ أنت اتفضلت أهو. هتعزمني على إيه بقى؟ شاي شاي يا بدوي. لا خليها جنزبيل أحسن. الجنزبيل بيجلي الصوت. صحيح أنا ماليش في المغنى لكن بحب الطرب يعني. يا بدوي شاي ليا وجنزبيل الشيخ. حسونة الدمنهوري، اسمي حسونة الدمنهوري. ها؟ ما أنت عارفني. أعرفك منين؟ عارفني منين؟ أنت مش قاعد تراقبنا بقالك أسبوع. أنا؟ أمال خيالك؟ أنت عاوز تقول إيه بالظبط؟ أنا اللي بسأل. تسأل عن إيه؟ أولاً أنت بقالك أسبوع قاعد تراقبنا، وبعدين امبارح مشيت ورانا من هنا لحد شارع فرنسا، يعني مشوار يهد الحيل. ممكن أعرف ليه؟ من غير إيه؟ أنا أقول لك ليه؟ إحنا دلوقتي في زمن صعب، وبصراحة الإنجليز إيدهم بتتقل يوم عن يوم، وإحنا بصراحة خوفنا يعني لا تكون تبعهم. أنا؟ ما تأخذنيش يعني، أنا بقول لك على الهواجس اللي دارت جوانا لما مشيت ورانا. الحقيقة أنا كنت قاعد في القهوة وسمعتكم بتتكلموا عن المغنى، بتتكلموا عن الشيخ سلامة حجازي، بتتكلموا عن واحد كده اسمه سيد درويش. أيوة. وسيد درويش ده أنا ما أعرفوش، قلت أروح وراكم علشان أسمعه وياكم. الله، ده أنت ليك في المغنى بقى. سيدنا شيخ أنا شاعر. يخرب مطنك، ده انت سيبت له كابنا. طب يلا بينا بقى عشان نقعد مع المشايخ. ما احنا قاعدين هنا كويس. لا خليك مفتح امال، اصلهم لو جم قعدوا هنا انت اللي هتتدبس وكوع الحساب. نورتنا وشرفتنا يا شيخ سيد، هنستنوك بكره بقى ما تتاخرش علينا. ربنا يحيينا. الله يا شيخ سيد، حقيقي احسنت. ايه يا بيرم افندي، انت بقيت صاحب الشيوخ اكتر مني يا عم. ناس طيبين قوي يتحطوا على الجرح يطيب. اهلا يا فهم افندي. اهلا يا شيخ سيد، عندي رساله ليك من الشيخ سلامة حجازي. الشيخ سلامة حجازي؟ ليه انا حكيت للشيخ سلامة حجازي عنك واهتم جدا. اهتم بايه؟ اهتم بانه يشوفك ويسمعك. يسمعني انا؟ الله، هو انت قليل يا شيخ سيد؟ ده الشيخ سلامة حجازي يا مرسي افندي، ده بيقول لك عايز يسمعني انا. فعلا، وهو في انتظارك في الوقت اللي تحدده. وقت ايه؟ اللي عايز تروح له فيه. اروح لمين؟ واروح له ليه يا فهم افندي؟ هو انا دلاله بوصل البضاعه للبيوت؟ انا مغني وليا مكان بغني فيه، ويجي يتفضل، واللي عايز يسمعني يتفضل، وفوق راسي من فوق ومقام محفوظ. هنا يا شيخ سيد؟ وماله هنا يا فهم افندي؟ الناس مقامات برضه يا شيخ سيد، ده الشيخ سلامة حجازي. فوق راسي وفوق راس الجميع، بس انا برضه الشيخ سيد درويش. غلطت يا بيرم في اللي انا قلته ده.
ابدا يا شيخ سيد. مش دي الاصول برضو؟ ايوه طبعا هي دي الاصول. يعني انت لو كنت مكاني كنت هتقول كده؟ مع تغيير بسيط. تغيير ايه؟ كان لازم تشاور عليا وتقول وده محمود بيرم. ما تزعلش يا عم، المره الجايه اقولها. فهم افندي، يا فهم افندي، فهم افندي. ايوه يا عبد النبي. الوالد كان بيسأل عليك. هو فين؟ في نفس قعدة امبارح. طيب اتفضل اتفضل. ايه يا فهم افندي؟ يا عم احنا قاعدين مستنيينك من بدري. خير. انت مش كنت رايح تجيب الشاب ده؟ انا كنت رايح اسمعه. وسمعته؟ ايوه. وقلت له ان انا عاوزه؟ قلت له. وما جاش معاك ليه؟ يبدو انه عنده ظروف. ظروف؟ ايه الظروف يا فهم افندي اللي تمنع مغني مجهول محدش يعرف عنه اي حاجه انه يجي للشيخ سلامه مطرب الشرق؟ تقول لي ظروف؟ ده قبل ما تيجي لسه كنا بنتكلم عن رحله الشيخ سلامه لايطاليا. هناك اعتبروه في مستوى كاروزو، اعظم مطرب اوبرا في ايطاليا. مش وقته الكلام ده. هي ايه ظروفه يا فهمي؟ انا مش عارف اقول ايه. اتكلم يا فهم افندي. بصراحه هو اعتذر. اعتذر انه يجي للشيخ سلامه حجازي؟ يا جماعه مش كده. هو اعتذر انه يجي يغني هنا لانه مش واخد على المكان. وقال يعني قال ايه يا فهمي؟ قال ايه؟ قال لو الشيخ سلامه يتكرم ويتعطف ويجي يسمعني يبقى شرف كبير. دي وقاحه. فعلا دي وقاحه. شخص مجهول محدش عارف عنه اي حاجه ولا سمع عنه حاجه يطلب من الشيخ سلامه انه يروح له؟ مش ممكن. اكيد ده راجل مجنون. دي اخلاقيات الحرب. انا هقول لكم كلام دلوقتي هيطلع كل كلمه بقولها مظبوط. الراجل ده جعان مش لاقي ياكل، فجاه ابتدى يغني. الناس راحت له، اكتشف في اخر الليل ان في ايده ريال بحاله. اتهبل، اتجنن، افتكر راسه براس الشيخ سلامه، براس كاروزو، براس اي حد. مش كده فهم افندي؟ يبقى لازم نديله درس. الدرس الصحيح ان احنا نتجاهله كأن مفيش حاجه حصلت، وبكره لما يفوق يعرف النعمه اللي طارت منه. انا اروح اضربه علقه ونخلص. يو يا ابني يا حبيبي، انت ما فيش في دماغك غير حكايه العلقه دي. واحنا يا ابني فتوات، ده احنا منشدين قد الدنيا. وانا خالفتك طبعا. طبعا يا حبيبي طبعا. طيب هستأذن. استنى بس استنى. هو صاحبك ده هيروح يغني بكره؟ طبعا هو بيغني كل يوم. طيب انا هروح له بكره. ايه الكلام اللي بتقوله ده يا شيخ سلام؟ مش ممكن، انا مش موافق. ايه يا اخوانا مالكم كده عاملين زي بريطانيا كل ما تيجي سيره الجلاء؟ هو في ايه؟ في ايه؟ واحد زي ده يا شيخ سلامه تجاوز الحدود، مش ممكن نروح له. فاتتك دي يا مصطفى افندي وانت صاحب المفهوميه. اللي هي ايه؟ الشاب ده لو كان اي حاجه زي ما انت بتقول كده كان جري عليا ونافقني وقعد تحت رجليا عشان يمكن يوصل على كتافي. انما كونه انه يقول لا هو اللي يجي يسمعني، معنى كده ان عنده حاجه. وانا واثق ان انا لما نروح له هيقدم لنا حاجه. خف مننا شويه. من عينيها يا معلم شريدي، انت تؤمر. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا يا بيرم، وفيت بوحدك. منور يا سيبيرم. الله يخليك يا عيد. تعالى اقعد. اتفضل. على الحامي كده ليك عندي عروسه كويسه. تاني يابا، ده انا شفت مراتي يا ابني. الله يرحمه. مش قادر انسى المنظر ده ابدا. مفيش حد يا ابني بيعيش من غير جواز. كله بواني. مظبوط. يبقى نيجي للتانية.
هو في تاني؟ مش بقول كده تقعد خالي شغل. ما انت عارف ولاد عمي خلوا فابريكة الحرير. ما تبكيش على اللي فات. الفابريكا مشروع صقع، لكن اللي راح راح، احنا ولاد النهارده. طب انت ايه رايك؟ في دكان تحت ايدي في السياله كويس، تقدر تعمل فيه حاجه كويسه. طب اعمل فيه ايه ده؟ اللي تشوفه. عاوز تشتغل في النجاره تقدر قوي. ما انا اتعلمت منك كتير، وانا هقف جنبك بكل جهدي. بس دي مش غايتي. امال غايتك ايه بس يا ابني؟ غايتي انت عارفها. الشعر ده بتاعك انت يا ابني. احنا بنفكر في شغلانه تكسب منها قرش تعمل لك حيثيه قدام الناس. ماشي، نشوف المطرح ونفكر نعمل فيه ايه. نروح دلوقتي. وماله؟ بس قبل ما نروح نشرب الشاي. 2 شاي يا ولاد. انتوا عايزين بيرم يقول علينا بخله ولا ايه؟ فاشر معاش اللي يقول. اتفضل. شكرا يا حسن. معقول برضه مش كده؟ بسم الله ما شاء الله. لا وواسع، وبصراحه بالايجار ده يبقى لقطه. انت عارف ينفع منجره صغيره. منجره ايه بس يا معلم شريدي؟ انا ما ينفعش اشتغل بايدي. ايه رايك نعمله بآلة؟ اسهل برضه، ومن حظك الحلو انا اعرف اجيب لك البضاعه منين بارخص سعر واحسن نوع. بتعبك معايا يا معلم شريدي. اسكت يا بيرم، ده ابني الوحيد. طب احنا ممكن نبدا امتى؟ هو في شويه ايجارات تعمل السجل التجاري والباقي سهل. السلام عليكم. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. الحقيقه اللي اعرفه ان المحل مقفول، لما لقيته مفتوح استغربت. انت بتفتش عليه ولا ايه؟ هفتش على ايه بس يا معلم شريدي؟ مال انا ومال التفتيش؟ هو انت مش برضه موظف في المجلس البلدي؟ صحيح، بس انا امين المكتبه ماليش علاقه بالمحلات. على فكره بيرم ابني بيحب القرايه قوي. والله؟ طيب يعدي عليا في اي وقت، المكتبه تحت امر. شاكر يا بشير يا فندم. العفو. انما انتوا هنا بتعملوا ايه صحيح؟ مش قلت لك بفتش؟ طب فين الكتب اللي هفتش عليها؟ ابني بيرم بيفكر يفتح دكان بقاله هنا، ايه رايك؟ والله انا ما عنديش فكره عن الحاجات دي قوي يعني، بس انا تحت امرك وامره في اي حاجه. انا اعرف ناس بتشتغل في البلديه وربنا يقدم ما في الخير.